تازه ولا برا تازه ولا كل مدينه، حيت تبارك الله ملي كنشوف les commentaires كاينين الناس عايشين على برا وكيعجبوهم نهضر لهم على البراناس، على الاصل ديالنا. شوف، حتى واحد، قلت لكم ديما كنقول لكم في les vidéos، اللي كينسى الاصل ديالو هو قليل الاصل. انا كنفتخر انني برنوسيه والصراحة الحمد لله. خويا تزوج من البرانس، داكشي علاش حنايا دابا هنايا. اما يمكن واقيلا كون ما كانش خويا تزوج من البرانس ما غاديش نجيو لهنايا لبرانس ونعرف بصراحة البلاد ديال الجدود وهذا. المهم شوفوا، vraiment هنايا راه ناس الكرم. المهم المغرب ديالنا كله كرم، ولكن انا كنبغي نبين مدينتي. كنبقى نمشي فين ما مشيت كنبغي نبين مدينتي، كنبغي نبين الاصل ديالي، حيت حنايا راه كاينين تبارك الله في تازة القبائل بزاف، وهاد القبائل كاملين كنحماق عليهم. ولكن ديما الناس كتسولني منين انتي، منين انتي، كنقول لهم برنوسيه. المهم برنوسيه بمروج. ها نتوما شوفوا الطبيعه، دابا راه وقت الربيع. ها نتوما خوتي، مسكين الولد اللي كيصورني، تحية ليه، قولوا له تحية لك، حيت هو اللي غيوريكم البرانس كي دايرة، حيت vraiment الاجواء ما كاينش الضجيج، ما كاين لا طوموبيلات، ال réseau ما كاينش، هادشي كامل.